Wow. طالع كتير حلو. هذا من ذوقي. أنا مو مبين قدامك. فوت فوت. شيرين شوفي شو صاير لك؟ عم دور على بيت المدام منار. سام قال في شي بده إياه. خير؟ هي مو ساكنة هون بهالبناية؟ الشقة 11 بالطابق الثالث. الله يبعد عني. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.